अपना रहबर, अपना मुर्शिद इधर से उधर से किसी को यहाँ से वहां से मिला और हमें इमाम भी खुदा के डर से जमीन पर देखा
من تحصيل دوفري باباس رحمة الله عليه أسد هذا الانتماشي من دسافه باباس تكون كسبي إحضاره بين مكانته فساحته الميته لذته لا يعلم سب سلسة عليك هي أصحاب المقابل العباراتي تنجي تحتاج دورت امتحاني طلع على بيان مختصر تقولك ما كان محكي إما إمام القرآن شيخ قصيدة زمنا إمام الزمان في الصفحة جبل كل عالمين كنت يعني زماني إمام بحر وقت ياتو يعني ضروري هر زي فلا بابا سے کسلو عالم علی کو جوشے نقش پر آپ جوشک عالم علی کو جوشے نقش پر آپ جوشک شو سر حق الإمكان جسنا جواب جوشك شو كان مقاس جوشے تطبو جراب جوشك آدم مرتدايم وقودون قود رضايم इंसान बना दे मुझको जान तू है खुदा कुछ मैंने अली का कलेजा जला करो मारे तके मारे साला जाएंगे हमें जन्नत के अंदर नबी का हमको सीने को पाने إن الله عرض مودتنا على السماوات والأرض يا علي نسيم محبتنا مودته خداي عز وجل سے پیش بس قرآن السماوي طرفنا قرآن السماوي أول کا نصیب ولایت قبول بسکتی دخنم کو اردون لسخنم کو سو حددتها في العرش والكرسي اردون احنم كلا خداي عز وجل زينت منس عرش الكرسيها آل محمد بلا يبعشي في مكلا دون الحديث كرسي عرش الكرسي بلا زينت منس ثم السماء الرابعة دون جبل الجيسة من كرسي آل محمد بلا يبعشي آدم حددتها في البيت المعمور بيت المعمور كزينة منس ثم السماء الدنيا دنيا دي نحن كرسي آل محمد بلا يبع أشيانا حددتها في النجوم ولكن أفضل نحن كلا زينة منس كرحنا زورنا نيميكا نوجد بين تسلم ثم عرضها إلى الأرض كلها في طرفنا نحن بلا يكبر بيشك زمينك أولك أشيء في الزمين فوق زمين مكة فتشربها ببيت الله الحرام زمين مكة خلاص شرفت منك بيت الحرام كالكعبة المعظمة ثم أرض الشام نوجد من الشام زمين فوقي نتيجة بلا يكبر أشيانا تشربها بالبيت المقدس بيت مقدسك زمين الشام الشرافات منك ثم أرض التجربة زمين المدينة أشيانا تشربها بقبري زمين المدينة الشرافات منك ما في ربني قبرها ثم أرض الطوفان نوجد من النجس زمين بوسي آل محمد بلا يبع أشيانا تشربها بقبرك يا علي بقبرك زمين النجفلة شرافة منك حديث بسيط الطولاني ولكن من شخص مدعم من سالب يعمل ما أنت تجري يعمل توضيحك إلا ذا المدة عندنا كون خلالك والسلام عليكم ورحمة الله